ازيكم عاملين ايه؟ كويسين ولا ايه؟ معاكم دلوقتي يا جدعان محمد هشام او موضة ايمن الزلاجي. تمام. احنا دلوقتي يا جدعان هنجاوب على شويه اسئله كتيره جدا، خلت الناس بيقولوا لي في الكومنتات هو ايه ده، هو احنا رايحين فين، احنا هنخلص لغه السي بلس بلس امتى؟ طب ايه اسئله كتيره جدا وانا دلوقتي هجاوب عليها وهلخص لكم كل حاجه. كل حاجه يا جدعان انتوا فاكرينها صعبه الخص لكم. اوكي دلوقتي ركزوا معايا. انت اولا ركزوا في اللي انتوا فيه دلوقتي، عشان انتوا بتعملوا كله غلط. اللي انتوا بتعملوه غلط ده بيخلي الحاجات تبقى صعبة بالنسبة لكم، بتبقى صعبة جدا. ايه اول حاجة لازم تعملوها عشان الحاجات دي تبقى سهلة وتكونوا انتوا بتعملوا صح، او تضمنوا ان انتوا ماشيين في الطريق الصح؟ اوكي، اول حاجة لازم تعملوها يا جدعان عشان تكونوا ضامنين ان انتوا ماشيين في الطريق الصح، الا وهي الالتزام. لازم تنتظموا في المراجعات. المراجعات اللي هي المراجعات اللي انا بقول لكم افتحوا السي بلس بلس كومبايلر الجي دي بي وراجعوا ورايا. لازم تلتزموا فيها التزام شديد لانها تقريبا اهم حاجه. لو كانت برمجه او مذاكره البرمجه اللي هي تتفرج على فيديو كده وخلاص خلصت على ربنا، كان زمان كل الناس مبرمجين. يعني ايه؟ ما فيش حاجه اسمها كده. انت استحاله استحاله تبقى متعلم بجد طول ما انت قاعد بتتفرج على الفيديو بس. دي اول حاجه واهم حاجه، هي الالتزام في المراجعات. تاني حاجه هي يا جدعان هي عدم الحل في يوم واحد. انت مش هينفع تحل في يوم واحد. يعني ايه تحل في يوم واحد دي؟ قولي يعني ايه تحل في يوم واحد؟ تخلص بارت كامل، ليسون كامل في يوم واحد ازاي؟ قولي. انت هتفضل تعمل ستوب وبعدين تكمل بكره وكده، وكمان تراجع. يبقى انت كده هتلاقي نفسك كل حاجه ميه بالنسبه لك. اللي انت بتعمله ده غلط خالص. تمام. دي كانت تاني حاجه. اوكي، تاني حاجه لازم تعملوها يا جدعان. تاني حاجه لازم تعمل، مفيش حاجه انا لسه حالا قليلها دلوقتي. اوكي، دلوقتي انتوا عايزين تعرفوا ايه مصيرنا دلوقتي في سي بلس بلس بعد ما عرفتوا دلوقتي ايه القواعد اللي انتوا تلتزموا فيها دلوقتي. اوكي، اللي انا هقوله ده يا جدعان هيطبق على لغه السي بلس بلس كلها، وده على حسب خبرتي في السي بلس بلس انا. زي ما انتوا عارفين انا عارف 4 لغات من ضمنهم السي بلس بلس. على حسب خبرتي بقى في السي بلس بلس، دي هي كل حاجة تقريبا في السي بلس. أول حاجة هي القواعد الأساسية. القواعد الأساسية دي الحاجات اللي بيبني عليها كل حاجة. دي القواعد الأساسية. تمام. اللي انتوا بتاخدوها اللي هي مثلا السي اوت والحاجات دي كلها، دي كلها قواعد أساسية بيبني عليها كل حاجة. تمام. مثلا الانكلودات اللي هي المكاتب، انت مين، سي اوت. الحاجات دي هي تعتبر من القواعد الأساسية. اوكي، تاني حاجة هي الأساسيات التي يبنى عليها اللغة. الأساسيات بقى اللي هي أساسيات لغة السي بلس بلس. الأساسيات يعني هي الأساسيات غير القواعد الأساسية. القواعد الأساسية بيبني عليها كل حاجة، وبيبني عليها زيادة القواعد اللي بيبني عليها اللغة. فاهمين قصدي ايه؟ اوكي، بعد ما تاخدوا القواعد هتاخدوا الاساسيات نفسها بقى. تمام. بعد القواعد الاساسيات. طبعا انتوا دلوقتي في الاساسيات وخلصتوا الاساسيات، بس انتوا دلوقتي بترجعوا على حسب بارتات عشان تكونوا مخلصين الاساسيات. لان الاساسيات يا جدعان انتوا لازم تراجعوا عليها كتير جدا عشان هو هيبني بيها عليها كل حاجه، لازم تكونوا مقفلين فيها. اوكي، ناقص حاجتين كمان، هي القواعد المضافة. القواعد المضافة دي بتساعدك على حاجات كتيرة جدا، اللي انت مثلا تبعت رسائل، تعمل حاجات كتيرة جدا. دي قواعد مضافة هتضيف عليك حاجات كتيرة جدا. بتفتح امكانياتك، تقدر تعمل مواقع بامكانيات اكتر بعيدا عن الاساسيات. تمام. واخر حاجة هي اختصارات اللغة. اختصارات اللغة دي ايه بالملخص؟ دي اختصارات معمولة عشان تسهل عليك اللغة اكتر بكتير. مثلا انت تكتب 3 سطور تخليها في سطر واحد. دي كلها اختصارات عشان تكون اللغة سهلة ومش معقدة. تمام. دي اخر حاجة هتاخدوها انتوا دلوقتي في الاساسيات اللغة. هخلصوها بعد ما نعمل بارت 3 ان شاء الله، قصدي بارت 4 اسف. بارت 4 ان شاء الله. بعد ما خلص بارت 4 هنكون راجعنا على الاساسيات كلها، هنبدا ناخد مع بعض القواعد المضافه. القواعد المضافه هتخلص في ثانيه، وبعدين اختصارات اللغه بس. انتوا كده هتكونوا خلصتوا لغه السي بلس بلس. القواعد المضافه من ضمنها الحاجه اللي هي بتعمل تفعيل لحاجه، الا وهي ايه؟ الاس تي دي الاي بي دوت ات. بس عشان بس ما اطولش عليكم، دي هي كانت المقدمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم محمد هشام او موضه ايمد او موضه ايمد الزلاكي. تمام، سلام. اوكي، اللي سمع المحاضرة ديت يا جدعان عرف ان كل حاجة تقريبا، عارف كل حاجة على احنا رايحين فين وجاي منين وماشيين فين وكل حاجة تقريبا. بقى كل حاجة بالنسبة له سهلة. تمام. فيلا بينا نكمل مع بعض.
طبعا انتوا هتقولوا لي هو في معرفش ايه. انا هقول لكم زي كل مره انتوا ازاي تفتحوا اسمه ده الكومبايلر. تمام. كل اللي انتوا هتعملوه هتكتبوا جي، هتدوسوا هنا وبعدين تكتبوا جي دي بي، بعدين سي بلس بلس، تدوس انتر. اول نتيجة على طول تدوسوا فبرو ثانية مبرو ثانية، تدوسوا هنا وتمسحوا كل حاجة. تبدأوا تراجعوا معايا، اول لما اقول لكم راجعوا معايا تبدأوا تراجعوا معايا من جديد. تمام، يلا بينا نكمل. اوكي، اغلبية الناس المهملين هيقولوا لي قصدي. تمام. هو فين اللي احنا كتبناه؟ مش مفروض اللي احنا بنراجع اللي احنا كتبناه؟ لا، مفيش من الكلام ده خالص. احنا بنبدأ كل حاجة من اول وجديد. طبعا اول حاجة لازم نعملها الا وهي ايوان شطار، نعمل include للاي او ستريم. ندوس شيفت 3 وبعدين include اي او ستريم. طبعا شيفت واو وشيفت زل و include اي او ستريم. صح، هنعمل الكودات كلها. طبعا الاي او ستريم مكتبة القواعد الاساسية، كل القواعد الاساسية اللي احنا شرحناها في المقدمة. القواعد الاساسية، السترينج، النصوص. تمام. سي ماث، العمليات الحسابية. سي تايم، العشوائيات. وطبعا ال stdlib.h اللي هي القواعد المضافة اللي احنا برضو خدناها في بالبداية. طيب، يلا بينا نبدأ مع بعض يا جدعان نكتب الكود. احنا دلوقتي عايزين برنامج يكتب ايه؟ يكتب آه اهلا عامل ايه، كويس ولا ايه، وبعدين يقول حاجة كبيرة جدا ولا حاجة كبيرة ولا حاجة خارجة. يلا بينا نكتب. احنا دلوقتي عايزين برنامج يكتب ازيك عامل ايه، وبعدين انت تيجي تقول له انا كويس. عشان نعمل الحاجة دي لازم تتعلم حاجتين مش حاجة واحدة. اول حاجة اللي هي المتغيرات اللي احنا هنراجع عليها. تاني حاجة الا وهي الساين او الرد. تمام. طبعا لازم نعمل الانت بعدين مين. تمام. عشان نبدأ نكتب فيها كل الاكواد الاساسية. طبعا return 0 عشان نأكد ان البرنامج خلص في اللحظة دي. تمام. طبعا الكومبايلر بيبقى من هنا لحد هنا، من فوق لتحت. تمام. فاحنا لازم نكتب اللي فوق لتحت كالعادة. تمام. فهنكتب ايه بقى؟ طبعا سي اوت اللي احنا عارفينها، سي اوت هلو. تمام. اند. تمام. اللي احنا دلوقتي عملنا ايه؟ كتبنا سي اوت اطبع. احنا نسينا حاجة مهمة جدا، نسينا ال std. يبقى نكتب ايه؟ using name space و ايه std وبعدين سيمي كولن او كولن. تمام. فكده احنا عملنا ايه؟ طبعا احنا استدعينا خاصية الطباعة، فعملنا سي اوت الخاصية اللي احنا بنطبع بيها، وبعدين علامتين اصغر من، وبعدين ما بين قوسين هلو، وبعدين علامتين اصغر من التانيين اللي احنا عايزين نعمل حاجة تانية. يعني احنا نقدر نعمل 1000 حاجة، فالعلامتين الاصغر من التانيين ايه حاجة تانية اللي هي end ال انهاء السطر، يبقى الباقي في سطر جديد. اوكي، عايزين نعمل الاول الكومبايلر نفسه يخزن متغير الاول. الكومبايلر طبعا المتغيرات نوعها ايه؟ الانتجر بيخزن ايه؟ النصوص. ايه الانواع التانية؟ السترينج ثانية واحدة، انتوا طبعا بتقولي في غلطة. الانتجر بيخزن الارقام، اما السترينج بيخزن النصوص. بس دول الاساسيات بتاعتنا في التخزين الارقام، تخزين النصوص او الحروف. تمام. فاحنا نمسح كده. احنا عايزين نخزن ايه؟ هلو. احنا عايزين نرد علينا بارقام ولا حروف؟ يعني اكيد حروف، فنكتب string. طبعا نتاكد ان احنا مستدعين السترنج هنا include string. فهنكتب ايه؟ string. ثانيه واحده. اوكي، بعد ما نكتب string هنعمل ايه بقى؟ نسمي السترنج ده مثلا، السترنج ده نسميه ويلكم. تمام. نسمي السترنج ده ويلكم ونخليه يساوي
او مش نخليه يساوي، نحط السيمي كولن او كولن على طول. تمام. احنا ممكن نديه قيمة مثلا نخليه يساوي 6 تي، فطبعا ده سترينج، فهنعمل ما بين علامتين تنصيص وبعدين مثلا محمد. تمام. وبعدين في الاخر ايه السيمي كولن. تمام. فاحنا كده عملنا ايه سترينج يعني على الخزن متغير من نوع النصوص، سميناه ويلكم. تقدر تسميه اس اف اي حاجه، بس ما تسموش برقم، ما يبداش برقم. يقدر يكون هنا في هنا رقم عادي، بس مش هينفع يبدا برقم. تمام. فهنا سمينا المتغير السترينج من نوع سترينج اللي هو النصوص، سميناه ويلكم، وعملها يساوي واديناه قيمه اسمها محمد وبعدين السيميكون. احنا مش هنديه قيمه، مش عايزينه يبقى قيمه عشان المستخدم نفسه. مع احنا نقدر نعمل ايه، نقدر نعمل يساوي وبعدين ايه مودة، ونقدر نعمل هنا سي اوت بعدين ايه سي اوت. احنا عايزين السي اوت ويلكم بعدين اند ال سيمي كولن. طبعا احنا كتبنا ويلكم غلط، ويلكم هنا اخر ايه ثانية ويلكم، ايوه كده. تمام. فهو هيبقى لنا ايه ثانية الحوش دي بس. طب ثانية واحدة، طب بلاش يلا بس الحوشة نعمل لها كوبي وبعدين الحوشة. لو احنا كده دوسنا رن هيعمل لنا ايه، هيبقى لنا حاجة غريبة جدا جدا جدا، هيبقى لنا مودة. ازاي احنا كتبنا هنا ويلكم، المفروض يبقى لنا ويلكم، بس احنا ما كتبناش بين علامتين تنصيص، عشان ويلكم دي اصلا متغير اسمه سترينج ومتخزن فيه مودة، فاحنا لما نيجي نطبع مودة فهيبقى لنا اللي جواه بس. دي بس نظرة عملي، فاحنا مش هنخزن فيه حاجة لان المستخدم نفسه هو اللي هيرد عليه. تمام. احط السيمي كولن على طول، وبعدين بكل بساطة نعمل طبعا كنترول في. هو هيخزن هيخزن عنده سترينج او نص نوع ويلكم ما عندوش قيمة، وبعدين هيطبع ويلكم قصدي هلو. فايه احنا عايزين ايه ساين، نكتب ساين وعلامتين اكبر من، وبعدين نكتب الويلكم. تمام. وبعدين السيمي كولن. ايه ده واحنا كده عملنا ايه يا عزيزي المشاهد؟ احنا عملنا حاجة بسيطة جدا، خزنا string من نوع welcome من غير قيمة، عملنا سي اوت هلو فما بين علامتين تصيص فهيبقى زي ما هي، ساين يعني ادخال بس دلوقتي علامتين اكبر من welcome هيدخل welcome وبعدين سيمي كولن بس. فاحنا كده لو جينا دوسنا ران اللي هيحصل عايز شوية وبقى عشان لغة السي بلس بطيئة شوية، وبعد ما هيبقى لنا ايه فكروا كده، هيبقى لنا حاجة بسيطة الا وهي هيبقى لنا هلو، وهيستنانا اللي احنا نجاوب. هنقول له ماشي هلو، وانا كاتب هلو كاتب هلو صح هلو بس. فاحنا كده قدرنا الساين. فهمتوا ولا لا؟ الموضوع بسيط جدا جدا. بس احنا كده اتعلمنا الحاجة التانية. الحاجة التالتة اللي احنا عايزينها نتعلمها في الجزء التالت هي الحسابات. طبعا انتوا عارفين سي ماث بتاعت الحسابات، تقدر نعمل مثلا انتجر، والانتجر ده هنسميه مثلا اكس ثانية، وهنخليه يساوي 4 بعدين السيمي كولن، وبعدين نعمل انتجر تاني وبعدين هنسميه مثلا اف وبعدين يساوي 5 بعدين سيمي كولن، وبعدين نعمل انتجر تالت هنسميه اي ونخليه يساوي مثلا يا سيدي يساوي ايه اكس بلس اف، اكس بلس اف والسيميكولن. يعني احنا عملنا متغير اسمه اي خليناه يساوي ايه الاكس بلس الاف، وبعدين نبدأ نعمل سي اوت طبع ال هنكتب بقى طبع ايه 4 بلس ايه 5
وبعدين نعمل يساوي، وبعدين بقلب بقى حاجة تانية الا وهي ايه؟ الاي، عشان يبقى علينا الاي اللي هي بتجيب لنا النتيجة. بعدين اند، فاحنا كده عملنا حساب. تمام. لو جينا دوسنا رن ايه اللي هيحصل يا ترى؟ هيقول لنا 4 بلس 5 equal 9. 4 بلس 5 equal 9. حلها لنا اهي. طب ايه؟ احنا عايزين نعمل نشاط بسيط جدا. احنا هنعمل يا جدعان نشاط صغير بناء على النشاط ده. فقولي كده ودلوقتي حالا اتدربوا على الاونلاين كومبايلر. اتدربوا واكتبوا لي النشاط ده. النشاط اللي عايزه يكون ايه؟ انا عايز انت تقول للمستخدم اكتب لي رقمين وانا هحسبهم لك وتحسبهم لهم فعلا. تمام. يلا يلا مين اللي هيعمله؟ طبعا انا دلوقتي مستنيكوا قبل ما تعملوا. اللي عمل بجد فهو ممتاز، اللي ما عملش فايه في الفيديو دلوقتي حالا. اوكي يلا بينا نبدا نعمل النشاط. الاول هنمسح الحاجات دي، او يا سيدي هنحط كل حاجه زي ما هي بالظبط. حاجه سهله جدا، بس هنشيل القيم. الاف مش هتبقى قيمه، الاكس مش هتبقى في قيمه، وده كله هنشيله. وبعدين السي اوت برضو هنسيبها، بس هنغيرها 100%، فمش محتاجين يعني اللي احنا نسيبها برضو. فهنعمل ايه؟ هنقول له سي اوت. سي اوت ايه؟ اي بلاله في بلاله، اي بلاله في بلاله. مثلا enter two numbers. enter two numbers يا ابن تمام. بهزر معاكم. تمام. int l. راحوا مشاعري صغنونه. int l. تمام. فاحنا كده عملنا ايه؟ احنا بس كل هو عباه الانتر تو نمبرز، عباها ما بين قوسين، فعباها زي ما هي. وبعدين اند ال ابدا سطر جديد. فهو عمل ايه؟ هيساين ايه الاكس. ثانيه واحده، دي نقطه مهمه جدا بتقف مع ناس كتيره. في حاجه اسمها دبل سي اوت، اللي احنا نعمل سي اوت حاجه انتر يونيون، وبعدين سي اوت حاجه الاند ال، واللي يعمل 100 سي اوت تانية، ده اسمها دبل سي اوت. اما الساين مش هينفع فيه، ما فيش حاجه اسمها دبل ساين. احنا لازم نعمل الساين التانية. الساين التانية الاف لوحدها برضو والسيميكون. تمام. شايفين؟ فهو بعد ما يكتب انتر تو نمبرز اي رساله، اي رساله كده، بعد ما هو يطبع الكومبايلر، فالمستخدم هينتر الاكس وبعدين ينتر الاف. تمام. احنا عايزين بقى نحسبهم، فبكل بساطه يقوم سي اوت. شايفين حاجه بايخه دلوقتي؟ بعد ما ساين الاكس وساين الاف، الاكس والاف بقوا ليهم قيمه اللي هو عملها. تمام. فهو سي اوت بقى بكل بساطه اكس، بعدين حاجه كده بسيطه اللي هي البلس. تمام. ده بقى هيطبعها ما بين قوسين، فهيطبعها زي ما هي. وبعدين دبل سي اوت تانية كان الاف، وبعدين برضو زي ما هي ده الايكوال زي ما هي، وبعدين الاف زائد الايه الاكس، وبعدين دبل سي اوت تالتة اند ال. دول تقريبا 100 دبل سي اوت. فهو عامل ايه؟ سي اوت الاكس. الاكس دلوقتي بقت بكام بعد ما صاينها؟ عايز سي اوت. تمام. هيطبعها، بعدين هيطبع زي ما هي بلس. بعد ما هو بصوا هنتخيل مثلا الاكس دي هو عمل لها ساين ب3، فهي هنا هتبقى رسميا ب3. تمام. فهو هيطبع ال3 اللي هي بقى الاكس، وبعدين هيطبع بلس زي ما هي، فهتبقى كده بعد ما يطبع بلس زي ما هي. وبعدين يطبع الاف. الاف فين؟ الاف اهي. تمام. بقى هو انترها مثلا اللي تخيل اللي هو عمل لها انتر بقت 7. تمام. وبعدين هيبقى الايكوال زي ما هي، بين علامتين التصحيح ايكوال، وبعدين اف بلس اكس. اف بلس اكس يساوي لاي بلاله. تمام. فاحنا لو جينا عملنا رن هيعمل لنا نفس اللي احنا عملناه. هيبقى علينا انتر تو نمبرز، فاحنا مثلا 6 9 هيقول لنا 6 بلس 9 ايكوال 15. اوكي كلكم دلوقتي انا متاكد ان انتوا بعد ما فهمتوا عن الموضوع هتقدروا تتعملوه. انا عايزكم تكتبهولي 3 مرات بمرات مختلفه. اول مره بنفس بيعمل نفس كل حاجه بس ايه بطريقه مختلفه. تاني مره برضو بيعمل نفس كل حاجه بس ايه بطريقه مختلفه. تالت مره ايه ده معلش، تالت مره بيعمل برضو نفس كل حاجه بس ايه بطريقه مختلفه. تمام.
بس ده كل اللي انا عايزكم تعملوه. واحنا كده يا جدعان، احنا كده يا جدعان مع بعض خلصنا بارت 2. يبقوا فرحانين يا جدعان، انتوا خلصتوا بارت 2 اشهد بارت. دلوقتي انا خلصت لكم بارت 2 اللي احنا خدناه في حوالي نص ساعه، خلصت لكم في حوالي ربع ساعه. فالمهم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، وسلام يا احلى غلام. سلام.